معايا 7 سنين ديال وانت كتحاول، 7 سنين ديال المونتاج، والفيديوهات كياخذوا منك ايام، وفي الاخير كيجيو 10 د المشاهدات. وبزاف ديال المرات كنت غنطفي ال PC ونقول هذا الشيء ما من والو. ولكن اليوم وانا كنشوف هذه الرسالة اللي جاتني في فيسبوك، تم قبول صفحتك لتحقيق الارباح، فهمت باللي ديك 7 سنين ما ضاعش، كانت غير مدرسه. البداية كانت في 2019، كنشوف الناس كيديروا الفلوس من الانترنت، خصوصا في كوفيد، وكيصحاب ليا باللي كاين شي قفل خاصني نلقى الساروت ديالو. جربت كلشي وفشلت، وكنت كنضرب تمارة على الفيديو، كنسهر ليالي باش انني نخرج واحد الفيديو qualité وواحد الفيديو يعجب المتابعين، وفي الاخير كنلقى الانتقادات، والاسوأ من هذا الشيء هو التجاهل ديال بزاف ديال الناس، انهم ما كيبارطاجيوش ليا الفيديوهات وما كيديروش لا commentaire لا والو. المشكل ماشي في الزهر، المشكل كان في وهم الفلوس السهله. كنت باغي نوصل بسرعة بلا ما نبني واحد الساس. وهذا الفيديو دايرو باش نقول لك طريق طويلة ولكنها ممتعه. علاش كملت؟ حيتاش كنت راضي على الخدمة اللي كندير، كنت كنسهر وانا فرحان، حيتاش انا عارف اللي كنقدم واحد المحتوى اللي نقي، محتوى توعوي اللي غينفع بزاف ديال الناس في حياتهم المالية والعلميه. التحفيز الحقيقي ماشي هو تشوف فيديو ديال واحد راكب فيراري، التحفيز هو ملي كتشوف راسك طورتي واحد المهارة مونتاج، طورتي الطريقة ديال الكلام ديالك في الفيديوهات، وفهمتي كيفاش ال business خدام. القبول في الفيسبوك اليوم هو مجرد اعتراف بلي داك السهير كان عنده قيمة وبزاف. انت اللي كتفرج فيا دابا، يمكن يلاه بغيتي تبدا او لا بديتي وفقدتي الامل، غنقول لك حاجة وحده: محتوى جديد نقي راه كيوصل مع الوقت. ما تبعش دوك الترندات الخاويين، حيتاش هيطلعك وهيهبطك بالزربه. ابني سميتك وبني واحد ال brand ديالك، فهمتي؟ ومع مرور الوقت، شي اسبوع انني نشر معكم واحد ال brand درتو، واحد ال service كنديرو ديال الدابوس، ومازال ما معروفش، ولكن غنبارطاجيه معكم باش تعاونوني انني نكبر داك ال service ويولي واحد ال brand اللي كيعطي واحد الجودة وواحد ال qualité. النجاح في الانترنت كيبغي مهارة ديال الاقناع والتحليل، والاهم من هذا الشيء هو الصبر. الا كنتي كتسنى الضربة تجي بوحدها غتعذب بزاف. نوض خدم، سهر، تعلم المونتاج والغلط، حيتاش الغلط هو اللي غيوصلك لهاد اللحظة اللي وصلت ليها انا اليوم ملي تقبلت في فيسبوك. وهذا الشيء ما كيجيش بالزربه، هذا الشيء كيبغي الوقت والخدمه. اليوم الصفحة ديال الدابوس لايف دخلت مرحلة جديده، هنوليو نهضروا على الحقيقة بلا زواق. كما قلت لكم في اللايفات اللي فاتوا، هنوريك الكواليس ديال بصح وكيفاش تقدر حتى انت تحقق اهدافك بعيدا عن هاد الاوهام اللي كاينين في ال social media. شكرا اي واحد كيدعمني، سواء بالكلمة ديالو في التعاليق او لا بالماده او لا حتى بالدعاء. الرحلة يلاه بدات والقدام غيكون اقوى بزاف. وما تنساش دير معاك واحد ال like، واحد ال subscribe، بارطاجي الفيديو، ال maximum ديال ال partage. واللي مازال ما دخل عندي la page فيسبوك يدخل، lien غنحطو لكم في الفيديو.